أمس احتفل العالم باليوم العالمي لكتابة برايل، الفتح العلمي الذي غير واقع الكثير من الناس من ذوي الإعاقة البصرية وتطوره إلى الأحسن، والذين قدرت منظمة الصحة العالمية أعدادهم في العام 2010 ب 285 مليون نسمة في جميع أنحاء العالم. أي دور لطريقة كتابة برايل، وما هو التطور الذي حصل عليها، ومن هم المستفيدون منها ببلادنا؟ الجواب من الداخل في روبورتاج زكريا عيت عبد المجيد ويونس الحبشاوي. إلى مركز الرحمة يواظب هؤلاء التلاميذ المكفوفون وضعاف البصر على الحضور يوميا، وسيلتهم في التلقي والمعرفة طريقة براي. اليوم أصبحت هذه المؤسسة توفر لهم وسائل تكنولوجية حديثة في التعلم عوض الطريقة التقليدية التي تعتمد نقش الحروف على الورق. قبل كنا كنعاني من معاناة كبيرة، رغم أننا كنا كنستعملوا الآلة، كنركبوا الوراق في الآلة، كتجينا شوية صعيبة. دابا هاد العام تطورات، ولينا كنخدموا في البيسي بطريقة التجاوز مسموع. كنتعلموا اللغات وكنعرفوا كيفاش نجبدوا هذاك الشيء اللي باغيين، بحال الكتاب تاع الفرنسي وداك الشيء اللي محتاجين ليه. داخل قاعة المعلوميات بات بإمكان هؤلاء الانفتاح على العالم الخارجي وسرعة أخذ المعلومة والتفاعل معها. جالي يصحح مكارم الأخلاق، ولا المكفوف يمكن ليه يكتب رسالة بوحده، ولا ممكن أنه يكتب نص كامل بوحده. مادة الانفورماتيك كنستعملوا حتى هذه الآلة. هذه الآلة عبارة عن واحد طابلت برايل فيها واحد 40 ديال لي كاز، كتعطينا أي حاجة تسيليكسيونات لينا في البيرو. يعني بالاعتماد على الجوز ثم هذه الآلة كيوصل للطالب المكفوف جميع المعلومات. ما بقاوش كيتعذبوا بالكتابة بالأيدي، ولا الحاسوب كيقرا لهم بطريقة البرايل، وبالإضافة إلى ذلك حتى الدروس ما تلاوش كيكتبوهم يدويا، بداو كيطبعوا بطريقة أوتوماتيكية بطبيعة البرايل. هو مشروع مكلف لأن هذه الآليات كتستورد من الخارج، ما موجودش في السوق المحلي. نعطيكم نموذج كمثلا قارئ الشاشة ديال البرايل كيدير 40,000 درهم للتلميذ. هذا المركز هو ثمرة شراكة فعالة بين جمعية الرحمة بالدنمارك ورائد المسيرة الخضراء بالداخل، خدمة لهذه الفئة من المجتمع.